Donc, وصلنا la biosynthèse ديال les hormones T3 et T4. Bien sûr, les hormones T3 et T4 كنسميهم des hormones catécholamines. Les hormones catécholamines. Gars, les hormones catécholamines, d'autres que T3 et T4, كنسميهم des hormones catécholamines. علاش؟ حيت ils sont toutes dérivent d'un tyrosine, dérivent d'un acide aminé اللي كنسميوه la tyrosine. Les catécholamines هو أي هرمون كيجينا من لا تيروزين فقط، أي هرمون كيجينا من لا تيروزين. دونك نشرح لكم دابا مانيويلمون بيدي كيفاش تيكون لا بيوسينثيز ديال تي 3 و تي 4. ابري نشوفو une récapitulation au niveau de la cellule. دونك هذه هي لا تيروزين ديالي، هذه هي لا تيروزين ديالي. لا تيروزين بيان سور غندير غير واحد الشيمه تقريبيه، ماشي نفس، ندير شيمه تقريبيه. Donc la première étape c'est la formation de la thyroglobuline. La thyroglobuline c'est une glycoprotéine. C'est une glycoprotéine. Le côté protéique il est constitué, attention le côté protéique est constitué de plusieurs tyrosines. De plusieurs tyrosines. هاد لي plusieurs tyrosines هما اللي كنسميوهم لا تيروغلوبولين. دونك عندنا تيروزين 1 تيروزين 2 تيروزين 3 تيروزين 4 كنسميوهم لا تيروغلوبولين. فوقاش تتسموا تيروغلوبولين؟ ملي كطرا ليهم ان غليكوزيلاسيون، يعني كيتزاد ليهم شويه ديال السكر او نيفو دو لاباراي دو غولشي. سي لواتيراسيون الا عقلتو عليها. Donc la formation de la thyroglobuline. Après la formation de la thyroglobuline, كترى l'iodification. كترى l'iodification, c'est-à-dire l'ajout de l'iode. L'ajout de l'iode. Donc كترى l'iodification. Soit on va avoir l'ajout d'une molécule ديال l'iode ou là deux molécules ديال l'iode عشوائيا ولا une molécule ديال l'iode. Donc هنا نديرو جوج، هنا نديرو جوج، هنا نديرو واحد، هنا نديرو جوج اكسيتيرا. دونك ملي كيتصايب ليا هذا ملي كيلصقوا ليا دو يود على لا موليكول ديال لا تيروزين هي اللي كنسميها لا دي يودو، لا دي يودو تيروزين. لا دي يودو تيروزين، دي يودو تيروزين كتكون الجمله من 3 ديال الحروف. دي يودو تيروزين هذا كنسميه مونو يودو tyrosine. Monoiodotyrosine. Donc l'iodification كتعطينا ديودوتيروزين ولا مونويودوتيروزين. هذه هي المرحله الثانيه. المرحله الثالثه هي اللي كتصايب ليا كتصايب ليا تي 3 et تي 4. دونك كيفاش كتكون لا فورماسيون دو تي 3 et تي 4؟ سامبل تو سامبلومون هاد لا تيرو globuline après l'iodification بعدا كنسميوه تيروغلوبولين يودي. تيروغلوبولين يودي هذا تيروغلوبولين يودي. دونك ابخي ليوديفيكاسيون اش كيدير؟ كيبقى يدور على راسو وكيجي هذا يلصق لينا مثلا مع هذا وهذا يلصق مع هذا. فهمتوا شنو بغيت نقول؟ يعني تيروزين كيمشي عند خوه تيروزين كيلصق معاه هكذا. دونك ملي غادي هنا مثلا هذا غيجي يلصق مع هذا وهذا غيجي يلصق مع هذا، غتكون عندي لا فورماسيون دو كو. دونك نديرو ديال الشكل الاول. دونك غتكون عندي لا فورماسيون ديال هاد على هاد الشكل. دونك بيان سور هادو شيما تقريبيه باش تفهموا. غتكون عندي لا فورماسيون ديال تيروزين زائد تيروزين كنسميها تيرونين. تيروزين زائد تيروزين كنسميها تيرونين. في نظركم كيف ما كتشوفوا شحال من اليود غيكون عندي؟ ها الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها الرابع. غيكون عندي الاول الثاني الثالث الرابع. دونك اش غنقول؟ تيتخا يعني 4 تيتخا يودو يودو تيرونين. تيتخا يودو تيرونين هذا هو اللي كنسميه تي 4 تيتخا يودو تيرونين. ومن بعد عندي هذا الثاني اللي كنسميه نشوفوا الشكل الثاني اش غيصايب ليا. غيصايب ليا كيف ما كتشوفوا
هذا كنسميه لا تيرونين. اتونسيون اومو، هذا تيروزين هذا تيرونين، حيت تلصقوا ليا جوج تيروزين كنسميهم تيرونين. بيان سور شحال يكون عندي ديال اليود؟ غيكون عندي 3 موليكول ديال اليود، و داكشي علاش غنقولوا تري يودو تيرونين. دونك عندي تي 3 و تي 4. دونك هذه هي لا فورماسيون. الا فهمتوا غير هادشي، هذاك الشيء اللي غيكون في لاسيلول غيكون ساهل جدا الا فهمتوا غير هاد لي شيما. دونك كنطلقوا من تيروزين، كنصايبوا لا تيروغلوبولين. لا تيروغلوبولين كيجي لصق عليه اليود، كيتسمى تيروغلوبولين يودي. ابخي كيكون عندنا لا فورماسيون ديال لا تيروزين عفوا لا تيرونين، ولا تيرونين سوا غيكونوا ملاصقين معاه 4 ديال اليود كنسميه تي 4 تيترا يودو تيرونين، اولا 3 ديال اليود كنسميه تري يودو تيرونين. هاد تيترا يودو تيرونين كنسميوها حنا تيروكسين. دونك هاد تيترا يودو تيرونين كنسميوها تيروكسين. سي بون. دونك دابا نرجعوا لي ميكانيزم اللي كيطراو à l'intérieur de la cellule. Donc كيف ما قلت لكم la première étape. دونك شنو نشوفوا هنا بعدا شنو كبرنا هاد لا سيلول فوليكولير اللي كتشوفوا هنا، هاد الفوليكول، هاد الجريب هذا. دونك كيف ما كتشوفوا هنا درنا التكبير ديال هاد المنطقه، سيتادير هاد لا فوليكول هي اللي كبرناها، وبالضبط خدينا واحد المثال ديال هاد لا سيلول مع واحد الكميه ديال لو كولويد وكبرناها باش نشوفوا كيفاش كطرا لا فورماسيون ديال تي 3 و تي 4. كيف ما كتشوفوا دابا من البعيد راه غير التكبير ديال واحد لا سيلول افيك كيلكو اسباس فوليكولير. دونك لا بروميير ايتاب هي هادي، سي كيما قلت لكم قبيله لا سانتيز دو لا تيروغلوبولين، سيتادير ان انشينمون ديال لا تيروزين، و فين كيتلاح دون لو ليسباس ولا لا لوميير دو كولويد، كنسميه ليسباس كولويد اولا لو كولويد اولا ليسباس فوليكولير اللي عجبكم. دونك لا دوزيام ايتاب، شوف بعدا كيفاش كيطرا هاد لا ليبيراسيون، كطرا باغ اكزوسيتوز. دونك هادو خصكم تردوا ليهم البال. اكزوسيتوز. علاش اكزوسيتوز؟ حيت لا تيروغلوبولين كما درت لكم قبيله في الشيما راه سي اون موليكول غروس، سي اون بروتين، ما تقدرش دوز باغ ديفوزيون ولا ترونسبور اكتيف. دونك لا سول الحاجه اللي غيطرا دوز بها غدوز باغ اكزوسيتوز. دونك ملي كيتصايب ليا تيروغلوبولين دون لو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانيلو، كطرا لي لا غليكوزيلاسيون دون لو كومبلكس غولجيان هذا. دونك formation de le réticulum endoplasmique granuleux, glycosylation de l'appareil de Golgi et exocytose باش يتلاح dans l'espace colloïde. المرحلة الثانية c'est la captation active ديال اليود sous forme minérale، c'est-à-dire يلاه جاينا من الماكلة ماشي اورغانيك ما نقدرش نستعملو. من بعد كتكون لا كابتاسيون اكتيف، تتكون اون اوكسيداسيون باش نحولو هاد اليود من الخضر للزرقي، سيتادير من لا فورم اناكتيف vers la forme active. Après كيكون عندي un transport actif vers l'espace colloïdal. النتيجة ديال هاد الشيء un colloïde riche en globuline et en iode sous forme organique. La troisième étape, c'est la formation du di et monoiodotyrosine. كما قلت لكم قبيله سي اليوديفيكاسيون. هاد العصيات هادو اللي بالقهوي هو المثال ديال لا تيروزين، هما راه تيكونوا لي ماشي هكا كيما كتشوفوهم ليبغ، راه كيما قلت لكم الشكل اللي رسمت لكم قبيله راه تيكونوا لاصقين. دونك لا هذا دابا مثلا هذا سي مونويودو تيروزين، هذا اللي فيه جوج ديال الكريات زرقين ها هو كتشوفوهم لتحت تي 2 سيتادير دي يودو تيروزين، وهذا اللي هنا مونو يودو تيروزين. دونك la troisième étape c'est l'iodification. La quatrième étape c'est l'union entre les tyrosines, l'union des tyrosines iodées et formation de T3
et T4. Formation de T3 هذا مثلا T4 حيت فيه 4 ديال الكريات ديال اليود، ومثلا هذا T3 فيه 3 ديال الكريات ديال اليود. Après la formation de T3 و T4 ما تنساوش بلي راه لاصقين مع لا تيروغلوبولين، لاصقين مع لا تيروغلوبولين خاصهم يتقطعوا باش يكون T3 ليبر و T4 ليبر. دونك بعدا غيدخلوا فيغ لي سيلول فوليكولير، غيدخلوا فيغ لا سيلول فوليكولير هنايا par endocytose حيت c'est une molécule grosse donc تدخل par endocytose وغادي تلصق avec et association avec la vésicule et dans lysosome c'est-à-dire غادي يدخلوا وغادي ياخدوا واحد la vésicule et un lysosome c'est-à-dire des enzymes lysosomiales اللي كيديغراديو اللي عندهم لو رول ديال لا ديغراداسيون. اش غيديروا هاد لي زونزيم ليزوزوميال هنا؟ tout simplement غيفرقوا لي T3 على T4، غيفرقوا T3 على T4 و une fois séparés غيتليبيراو vers le sang وغتكون عندي لا sécrétion ديال T3 et T4. بيان سور الا جاكم الميكانيزم شويه صعيب غير عاودوا لو فيديو، عاودوه حتى تشدوه ايتاب باغ ايتاب، راه ساهله. و بون كوراج الا شفتوا الفيديو وفهمتوا شجعونا، و بون كوراج في الامتحانات اللي على الابواب اللي عندكم نهار السبت ان شاء الله، والله يوفق الجميع.